جيبي أكتر فنجان بتحبيه لنعمل فيه أطيب كيك. أول شي بتحطي لي like، بعدين بالفنجان بتحطي معلقتين سكر، معلقتين زيت نباتي، 6 معالق حليب سائل، وبتحركيهم مع بعض. بعدين بتحطي 3 معالق طحين متعدد الاستعمالات ومعلقة صغيرة baking powder، وبتحركي كتير منيح ليصير عندك خليط الكيك جاهز. معلقة كبيرة سكر بني، معلقة كاكاو، ومعلقة صغيرة قرفة مع 3 معالق زبدة دايبة. بحركن كتير منيح وبوزعن على وجه الخليط وبدخله على الميكروويف دقيقتين. بعد دقيقتين رح تشوفي الكيك نافش وريحة الكيك معباية المطبخ. التزيين اختياري، أنا زينت بالحليب المكثف المحلى والشوكولا واللوز. وتعي لفرجيكي هالكيك وقلب الكيك. مو بس كيكة طيبة وسريعة، وكمان ما في أحلى من ريحتها. كيك سينابون نظامي، لازم تقومي تجربيها هلأ. وإذا لسه مانك متابعتيني فايتك كتير، لا تنسي المتابعة ولا تنسي ال like للفيديو.